كل شيء معروض، كوارع، روس، ناس الشوشة لبرا، ناس تذبح لبرا. تصور انت abattoir معناها قلعه كبيرة ما فيهاش abattoir، abattoir مسكر، ناس تذبح في الحوانت وقدام في ديارها، معناها ما فماش abattoir. تصورش سي المعتمد مشينا له المرة الاولى والثانية والعاشره، هاو في قبل رمضان، هاو في نجهزوا فيه، هاو نصلحوا فيه، ما فماش منه، كله تسويف. كل مرة مشينا له 50,000 مره، عملنا جواب للوالي، البلدية ديك ما فماش، منتهيه. بلديه في قلعه كبيرة ما فماش لا كاتب عام ولا رئيس بلديه ولا فما شيء. اللي تشكي دخلوك من باب يخرجوك من خوخ كما يقولها، ما فما حتى شيء. ندفعوا في كري، ندفعوا الاداءات، patente، كري، صناع، ويجي برا لا patente لا حرق نار، يعمل لك يهبط لك كميون خضرة ويبدا يبيع على بعضه. في العيد احنا معناها ززاره وحوانت بتاع خضرة ودجاج جابوا حلوا يبيعوا في اللحم في العيد. وين البلدية؟ شرطه البلدية ما فماش، فما شرطه بلديه في القلعة الكبيرة هنا ما فماش. ال parking مسكرينه، امشي اطلع برا تلقى ال parking هذاك تدخل من تخرج مسكر، خضار مسكر، لانه صاحبهم نتاعهم نعرفوا. قلتوا حتى ليهم راه شيء، قلتوا هذايا علاش ما تحلوش الطريق هذايا؟ parking مش parking باب برك، اللي يجي داخل وخارج يوحلوا. marché كامل شوف الا هذا جايب الليم، هذا جايب قلت العنب، هذا جايب الكوارع، هذا يشوش في الروس، معناها فوضى، بلاد ما غير بلاش قانون.